وبركاته. الاخوان بخير، كلشي مزيان الحمد لله. اليوم جينا لعند واحد المولوع باش نولعوكم ان شاء الله باذن الله. واحد المولوع من الطراز الرفيع، يعني واحد المولوع اللي دار بزاف ديال لي ريزولطا كما وعدت الاخوان. سورتو الاخ بلكوش اللي طلب مني انني ندير له فيديو عند شي مولوع ديال الفيتاس. دونك جميع المتتبعين درنا لكم واحد الفيديو من الطراز العالي ان شاء الله باذن الله، مع واحد من احسن المواليع هنايا في فرنسا، اللي فايت يعني ضارب بروميي ناسيونال، فايت ضارب شامبيونا دو فرانس، وهو ما بقاش كيهتم يعني بهذاك الشيء ديال لا فيديراسيون. هو اش نقول لكم، يعني او نيفو ناسيونال يقدر يبقى يضربها كل عام الا بغى تقريبا، لان عنده حمامات مستوى عالي تبارك الله، وتيعرف يخدم مع الحميمات ديالو. وداك الشيء علاش راه ماشي صدفه باش جيت لعندو، راه انا تبعت لي ريزلتا ديالو مده طويله، وشريت من عنده حمامات اللي لاعبين وضاربين بجناحهم. وغادي نحاولوا نبريزونتيو لكم تيري. تيري je te laisse te présenter à mes téléspectateurs. Nous sommes une association, père et fils. Nous faisons des pigeons depuis une bonne quarantaine d'années. Et là, je vais vous présenter un pigeon dont je suis assez fier des origines, puisque on va dire à 75%, il fait partie de la même famille que mon meilleur pigeon qui a fait 12 prix sur 13 engagements, dont 12 prix par dixième. Donc, excuse-moi Thierry, هاد السيد جو في لا تراديكسيون ديزولي. دونك هاد السيد راه كما تيقول لكم راه تقريبا راه 40 عام وهو تيلعب، هو والاب ديالو دابا راه هو لداخل. 40 عام تبارك الله ديال اللعب، فهمتيني، ديال لا فيتاس دومي فون، ماشي عام ولا عامين ولا 3 سنين ولا 4 سنين، راه 40 طون دو سيليكسيون، يعني 40 طون 40 عام وبنادم تيتري وتيذبح. راه كما غادي تشوفوا كيلعب بحمام قليل، ولكن حمام تيضرب، حمام افيكاس. راه تيلعب تقريبا بشي 28 حمامه ما بين الحمام ديال العام والحمام الكبير. الحمام الكبير راه تيلعب ب 14 حمامه الحمام الكبير، وبهذيك 14 حمامه تيتكلاصا في الناسيونال وكيضرب لي بروميي ناسيونال. فهمنا؟ دونك Thierry, tu peux leur dire ce que tu as fait comme résultat, comme tu m'as dit tout à l'heure, au niveau national, et ton meilleur pigeon qui a été classé. Alors, il faut savoir que nous avons gagné le championnat national de moins de 500 km. Et la même année, on a été le meilleur pigeon de France de moins de 500 km. Voilà. Donc, في العام الأول في واحد العام يعني ضارب شامبيونا ناسيونال، ضارب بروميي ناسيونال، واحسن حمامه في فرنسا كامله من 100 ل 500 كيلومتر في الفيتاس دومي فون، واخدين شامبيونا دو فرانس. المهم هو فهم لي قبيلات يعني تقريبا شي 7 ديال المرات شامبيونا دو فرانس. المهم الالقاب حديت ولا حرج. فيتاس دومي فون لا سبيسياليتي ديالو. وهنا في هاد الجهه دابا اللي وليت كنسكن فيها وكنلعب فيها، الناس ما كتلعبش جميع لي ديستانس، راه عنده ان سبيسياليتي، فهمتيني، كيلعب واحد الاختصاص، كيلعب الفيتاس دومي فون، كيلعب الفيتاس دومي فون، كيلعب الفون غران فون، كيلعب الفون غران فون. ما كاينش تقوت التخربيق، تيلعب هادي ويلعب هادي ويلعب كلشي بنفس الحمام، كيضيع عليه الحمام. دونك الناس كتعرف اشنو كدير. Donc on va laisser Thierry, il va nous présenter ce pigeon, comme il a dit tout à l'heure. Alors c'est un des pigeons que je suis le plus fier au niveau des origines. On va dire qu'il est à 75% du même sang que mon meilleur pigeon, avec 12 prix de 13 engagements à l'âge d'1 an et les 12 prix par dixième. L'année suivante, il a continué à faire, je pense que c'est bien 13 prix sur 14 engagements. Donc c'est un extra pigeon. D'abord, je peux dire qu'actuellement, je n'ai jamais eu de pigeon aussi fort que celui-là. دونك هاد الحمامه كيف ما سمعتوا، هاد الذكر هذا خديته غير بالصدفه. اليوم انا جيت على هاد الذكر هذا، وغادي نبريزونتيهم لكم بجوج، حيت انا خديت من عنده واحد الذكر واحد اخر باش نفهم لكم. الذكر الاخر اللي خديت من عنده واحد من احسن الحمامات ديالو، اللي هاد العام هذا دارت 13 على 13 المسابقه على 13 البري. الحمامه الوحيده اللي دارت 13 البري في 13 المسابقه و13 البري دو تيت.
تفاهمنا. وهي عندها 4 سنين ديال اللعب، يعني 4 وهي كتضرب في لي اس بيجون. 4 سنين ديال لي اس بيجون. هذيك الحمامه داك الذكر راه هو عندي في الدار، وجيت خديت من عنده واحد الذكر اخر وزدت حتى هذا، لان الاب ديال هذا الذكر هذا تنعرفو. اللي بغيت نقول لكم جو في بريزونتي مانتونون سو بيجون. هذا الذكر هذا كيف ما تشوفوا ذكر ممتاز. tu me dis Abdel si tu vois bien l'œil. C'est bon. Ouais. Ouais. كيف ما تشوفوا هذا الذكر هذا راه هو لاعب بالاجنحه ديالو، حيت انا ما عمرني ما كنشري شي حمام، يعني قليل الا ما كنتش كنعرف لاماتور مزيان ما كنشريش انا حمامه صغيره ولا حمامه ما لاعباش. اغلبيه ديال الحمام اللي كناخذ الحمام اللي لاعب وضارب بجناحه، كيف ما هذا الذكر هذا. هذا الذكر هذا راه عنده تقريبا على الاقل 3 ديال المرات برومي. هذا الذكر هذا وعنده 40 بري. هذا عنده 40 بري. هذا الذكر هذا عنده 40 بري، وتقريبا في هذوك 40 بري عنده شي 7 ولا 8 ديال المرات في مع الاولين، مع دوك الخمسه ولا 6 الاولين، والباقي ديال البريات دائما تقريبا في التوب 50. فوالا الذكر كيف ما تشوفوا هو هذا، راه ذكر تبارك الله ممتاز كي طومب بيان دون لي مان. وذكر تبارك الله والصلاة على النبي، يعني من الزهر ديالي انه غادي يكون ان شاء الله بالنسبه اللي كيعرفوا الحمام راه غيفهموا علاش غيكون صالح ان شاء الله لا برودكسيون، لان راه ديجا سي tu as dit tu peux le présenter en plus de ce que j'ai dit par rapport à la production. Tu m'as dit qu'il a bien reproduit chez toi, c'est un bon reproducteur. Alors ce pigeon a énormément bien reproduit chez moi. Il a fait, disons qu'au début, je ne faisais pas de jeûne avec mes voyageurs. Et c'est par la suite que j'ai commencé à en faire. Donc ces jeûnes ont très bien marché chez moi et continuent à faire souche à la maison. Voilà. Donc كيف ما قال لكم هذا الذكر هذا راه هو حتى في لا ريبرودكسيون راه خدام مزيان، لانه راه مازال الاولاد ديالو هنايا، ولا لا بلوبار ديال الاولاد ديالو اللي يعني اللي كيورث الجينات مزيان، وراه هما تيلعبوا ولادو راه هما قتالين عنده. Voilà. Et par rapport au prix, au niveau du vol, tu peux leur dire, malgré que j'ai expliqué, mais tu peux leur dire par rapport au prix, combien de prix il a. Il a plus de 40 prix dans sa carrière. Et je peux même dire que son père à lui a plus de 55 prix de tête. يعني الاب ديال هذا راه عنده تبارك الله 55 بري. الاب ديالو 55 بري دو تيت، باش نقولوا دو تيت، راه دو تيت يعني مع دوك الخمسه الاولين 55 بري. وهذا راه عنده اكثر من 40 بري حتى هو ديما مع الاولين. هاد الحمامه هذه اللي قلت لكم قبيله باش تشوفوا تبارك الله، يعني لا كاليتي ديال الحمام، راه حمام تبارك الله ممتاز. واحد البريشي يعني حمام ما فيهش الديفو. فوالا دونك سولا اون بو لي رونجي، وغادي نمشيو نوريوكم ان شاء الله لو كولومبيي اون فيت في. Tu peux les ranger, Thierry, s'il te plaît? Je vais juste leur présenter le colombier. Donc هاد البيجوني ديالو راه هو هذا كيف ما تشوفوا، راه بيجوني سامبل، سجنه عاديه متواضعه كيف ما تشوفوا، ولكن مولع قتال ما شاء الله ما شاء الله. راه كيهضروا عليه في بيبا وداك الشيء، راه كاين يعني دايرين عليه روبورتاج وداك الشيء. Tu peux venir Thierry s'il te plaît, tu lui présentes après parce que là la vidéo est courte. Voilà, غادي نمشيو نوريوكم ان شاء الله دابا الحميمات. فوالا اون فا مونتي دون لي كولومبيي، غنطلعوا باش نشوفوا لي كومبارتيمون ديال اللعب ديالو. المهم كيف ما تشوفوا الاخوان، السجاني ديالو راه هما هادو، حنا واخا جينا على حفله
ولكن كيف ما تشوفوا راه حمام قليل، ولكن حمام كله قتال. هاد الحمامات هادو كلهم نازلين من لي شامبيون ديالو، وحمامات انا شديتهم في يديا، حمامات دو تري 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 بون كاليتي. Tu peux le prendre celui-là, le représenter, celui que tu m'as montré tout à l'heure. Voilà. هذا راه خو هذاك اللي خديت انايا قبيلات، وهذا شديته في يدي حتى هو راه ولد احسن ذكر اللي تباع هاد السيمانه اللي دازت. Voilà, tu peux nous présenter celui-là. C'est un frère à celui Ouais. qui est en bas à peu près. Alors, ce pigeon-là, c'est le fils de mon meilleur pigeon qui a fait 12 prix sur 13 engagements. D'accord. يعني هاد الشنبور هذا tu peux ouvrir les ailes, montrer un peu la tête, tout ça après. Voilà, كيما تشوفوا تبارك الله وصل عندي، راه شديتو في يدي، راه ذكر ممتاز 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 لواحد الدرجه لا تتصور، المليح ديال بصح ما شاء الله. Ok, on va passer dans l'autre compartiment. Voilà, ça c'est les pigeons de 2020 كما تشوفوا. Voilà, هذا حتى هو compartiment كما تشوفوا. هاد الحمامات هادو المهم كلهم غادي يلعبوا لو فوفاج انتغرال، اي غادي يكونوا نتاوي ها هما راهما في هذيك الجهه. لي فيميل سون دون سو كومبارتيمون. À chaque concours, avant le début du concours, et ben, il va lâcher les femelles pour les mâles pour mieux les motiver, pour avoir des bons rentrées. الحمامه راه كتلعب مزيان، لي زوريجين راه كيلعبوا مزيان، ولكن الحمام منين كتموتيفيه quand tu motives c'est toujours mieux pour que le pigeon il revient au plus vite à son casier, retrouver sa femme. Voilà, on va passer à celui au pigeonnier de femelle. هو راه ما كيلعبش بلي فيميل، هو راه كيلعب غير بلي مال. لي فيميل راه هما هادو كيف ما تشوفوا. فوالا هادو هما اللي تيطلق هاد الذكوره هادو باش كيموتيفيهم، راهما داير لهم هاد لا سيباراسيون باش كتجي ساهله. كيحل كيدخلوا لعند الذكوره ديالهم، كيمشيو الذكوره لي كونكور، كيرد لي فيميل البلايصه. فوالا. Et là on va passer dans le compartiment. Des pigeons. Voilà, des pigeons qui est voilà de demi-fond, vitesse demi-fond حتى اللفون، لحقاش راه كيلعب حتى اللفون تقريبا. دابا حتدخل واحد السلالات وحدين اخرين جداد اللي ولا تيقصر بهم في لفون ديرنييرمون، لان غيبدل لا سبيسياليتي. المهم فوالا حميمات كيف ما تشوفوا. فوالا هو غادي يقدر يوريكم واحد الحمامات. جو بو نو بريزونتي celui-là là de tout à l'heure s'il te plaît. C'était 109. Le 109, voilà. Ce pigeon a fait le premier provincial ou chez nous départemental, D'accord. d'un concours très difficile de demi-fond où 40% des prix n'étaient pas conclus dans la journée. D'accord. Voilà. هذا الذكر كيف ما شفتوا راه داير بروميي بروفونسيال ديبارتمونتال، وتوسط تقريبا شي 2000 وزيد ديال الحمام، و ان بو بري 2000 et quelques pigeons c'est ça. فوالا 2000 وزيد ديال الحمام في واحد المطلق اللي كان صعيب. وهذا الذكر هذا راه شبعان بريات. المهم دابا حنايا الوقت هنا تيجدري ما يمكنش نشرحوا داكشي اللي دار هذا الحمام كامل، ولكن كيف ما تشوفوا راه هاد الحمامات كلهم دو كاليتي. Tu peux ouvrir un petit peu les ailes, tout ça, un peu un peu de ce côté. Attends, vas-y prends Abdel s'il te plaît que je présente. Voilà. حميمة تبارك الله راه مستوى عالي. ما شاء الله. بيجون دو كاليتي. وكيف ما تشوفوا هاد الحمامات هادو كلهم راه شبعانين برياس. راه 14 الحمامه، راه هاد 14 الحمامه من كيصيفطها، هاد 14 الحمامه راه كيضرب بها في الناسيونال. وحمام اللي تبارك الله اش غادي نقول لكم، راه ماشي كنلوح عليه الورد، ولكن حمام مستوى عالي ما شاء الله. وبالنسبه لي زوريجين راه